بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة، اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك، اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري، اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة، اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك، اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري، اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اللهم إني
أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما
نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفرني وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفرني وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني
أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني
أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة.
اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري.